حبايب قلبي هذا اعطونا اياه هديه بالملعب. طبعا في هذا اول شيء واهم شيء، هذا من الجوخ الاصلي الشماخ العربي، هذا بيلبسوه على فكرة اهل قطر بالشتاء وعليه شعار كأس العالم. في هذا القميص، قميص لبسه الشيخ حمد بالستينات لما كان طفل وعليه توقيعه، طبعا كان يلعب كرة. وهاد قطعة عود ومسك، وهاي الشعار كأس العالم، الشعار الأساسي. وفي هذا البوكس هذا عبارة عن جميل جدا كمان برضه شعار كأس العالم، شوفوا كتير حلو بيتعلق. وفي كمان اعتقد اخر شيء، لا في شغلة كمان هون قبل ما افرجيكم اللي جوا، هاي بتنحط على الايد حلوة كتير. وفي كمان هاي اخر شيء اللي هو لعيب، انها قطر.